في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم يقول كان شوف تعبان ومريض ولا اقدر امشي جيت علشانكم جاء عمرك يقول الرسول صلى الله عليه وسلم خلنا نعلم يقول الرسول صلى الله عليه وسلم هل ادلكم على ما هو افضل من الصلاه والزكاه والصوم والصدقه او كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اصلاح ذات البين. واليوم مثل ما قالوا الاخوان اللي سبقوني أمراء القبائل وشيوخهم ولا نبي أطيب منهم، أنا أصغرهم سن، ومثل ما قال الدويش والله الذي لا إله إلا هو لو إن حنا ندري إنه بيرجع ما جينا والله ما نوقف عليه. لكن طال عمرك اليوم في شهر مبارك وفي أيام فضيلة وليلة جمعة، في أيام فضيلة وليلة جمعة، أنت طال عمرك ما في شك إن المصاب عليك جلل وكبير، لكن إن شاء الله إن العفو عند المقدرة، وإن شاء الله إن الأجر هذا علمه عند الله سبحانه وتعالى مثل ما قال في كتاب الكريم. واليوم حنا طالبينك طلبة يا أبو أنور جاه الله سبحانه وتعالى وجاه الشيوخ ومراء القبائل كلهم اللي أنت تشوف ما جاوا اليوم في هالأمر ما جاوا واجتمعوا لا من مطير ولا من شمر ولا من عنزة ولا من العوازم ولا من سبيع ولا من عتيبة ولا من الضفير ولا من الفضول ولا من العالم، هذه كلها المشايخ اللي أنا نسيت أعتذر منه، لكن تأكد تكفى خلى قدوة، تكفى والارحم والديك والحقوق محفوظة، الحقوق محفوظة، تكفى والارحم والديك جايين، تكفى لا تضيع الأجر. احنا القدوة، حنا عرب راحت قدوتنا، تضرب قدوة، اضرب قدوة للناس. خلوا بالك يا جماعة، على كيف وعلى كيف. احنا ما نحبوه ما جينا. الحين ضيف عندك اللي يشوف علي خالد كرم الله وجهه يقول رب اجعلني مظلوم ولا اجعلني ظالم. انت الآن مظلوم ولك أجر عند الله، وعشر الأواخر الحين قاربة وباب الرحمة مفتوح يا أبو أنور، حصل لك أجر عند الله وعند الأجواد هذه. شفاعة لولدك وقبل تذكر الزقروطي لما ذبح المنتفجي وجيتونا ما قصرنا معكم وحش وحش ما قصرنا، هذا أحمد المشان وحش ما قصرنا، هذا أحمد المشان معنا وهذا أبو بندر معنا. لنا حق عليكم، حنا لنا نوبة عليكم. إذا تبون من الناس وما تبي منكم هيصير يا أبو أنور. وانت رجال ومصلي ومسمي، والاجواد اللي جايينك الدويش وابن هذال وهالاجواد هذول كلهم لهم حق عليك، هذول ينقادون لا حول ولا قوه، ما بخيل الا بخيل الجاه. ابو انور ولدك امر الله حدث يرد، اذا يرد يا ابو انور اذا ولدك يرد لا حول ولا قوه ما حد يجي. لو يرد ما وقفنا عليه انت والله لو يرد ما وقفنا عليه. يتيم الرجال يتيم وهذه مصبنه جهال وتهاوش. وامه مريضه ما لها سرطان تعالج من السرطان. افاء يا بنوار افاء لا يا فندم مو كيف 5 سنين ترجع على اخونا الله يهديه. وانا الخار نخوه شيمه وعرب واسلام، نخوه وهالشيخان كله عنده، كل له جاه ومكان، كل له جاه ومكان. انخاء ضياغم اي والله يا عمي. وين خالي؟ وين ابوي؟ ضياغم عبود اسمع. بارك الله فيك. تكفى يا بنور، تكفى يا بنور. تكلم العم. اسمع يا بنور، انا من قالوا لي عند الجماعه ترى لنا هقوه بعد الله سبحانه. الاجواد لهم حظ وبخت يا ابو انور. عقود الزمر شهر فضيل يا ابو انور، عقود الزمر في ليله مباركه. احتسبها لله يا بنور، كل واحد احتسبها لله يا بنور. انا حي انا حي يا بنور. خلوا يا ولد، طالبينك السعود، خلوا يا ليش شاور انا لي حق صيده كبير ذبحه المنتفج، صيده يا شمري، ذبحه المنتفج يجينا الرجال من جشع صيده والله انا ما اقدر امشي. فكينا الزقروطي لا تقصر الجواد هذا. اي والله صح، هذا الدويش هذا من حدال ونعم لا تقصر شيوخ القبايل لا تقدر عند الله. بس اسمعوا دقيقة بعد اذنكم. خليه يشاور خليه يشاور خليه يشاور خليه يشاور. لله ابن صلاح خليه يشاور.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ينادي مناد يوم القيامة ليقم من أجره على الله فليدخل الجنة. قال: ومن ذا الذي أجره على الله؟ قال: العافون عن الناس. فإذا كنت تريد أن تكون من هؤلاء الذين أجرهم على الله فاعف واصفح عمن أساء إليك أو أخطأ بحقك أو قصر معك. ألم يقل الله تعالى: فمن عفا وأصلح فأجره على الله.